بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوف الكور تاع لي بوكل. عندنا هنا ميساج برينت اف بونجور اكزيكوتي افيشالنا بونجور. كون نقولك افيشيلي 5 فوا بونجور نكتبوها 5 خطرات. كومبيلي اكزيكوتي افيشالنا بونجور 5 فوا. كون نقولك افيشيلي بونجور 20 فوا 20 خطرة. هنا مغاديش نقعد ندير غير في البرينت اف 20 فوا. شنديرو هنايا نديرو ان بوكل. عندنا 3 تيب دو بوكل، عندنا لا بوكل وايل، عندنا دو وايل، وعندنا لا بوكل فور. نبدو بالوايل. السينتاكس تاع لا بوكل وايل هي نديرو لا ديكلاراسيون تاع ان كونتور، انيسياليزو كونتور ا 0 ولا 1، ونديرو وايل، نديرو كونديسيون اي انفيريور ا 20. قلنا نافيشو بونجور 20 فوا. نديرو لي زاكولاد اي reçoit اي بلس 1. هنايا نديرو اي reçoit اي بلس 1 ولا نديرو اي بلس بلس، غير كيف كيف. هادي وهادي غير كيف كيف، اي reçoit اي بلس 1 ولا اي بلس بلس. هنايا اش غادي يصرى؟ عندنا اي ايكال زيرو، غادي تجي هنايا واي اي انفيريور ا 20. هنايا راها زيرو صغير على 20، دونك اي صغير على 20 يدخل يدير لنا برينت اف بونجور، يافيشي لنا بونجور. اي غرسوا اي بلس 1، الاي هنايا تولي 1، يعاود يولي هنايا الواي يشوف اي راها 1 راها صغير على 20، يعاود يدخل في لابوكل يدير بونجور. اي تولي اي بلس 1 كانت 1 تولي 2، 2 صغير على 20 يعاود يدير بونجور. تعاود هنايا اي غرسوا اي بلس 1 كانت 2 تولي 3، يعاود يجي يشوف هنايا 3 صغير على 20 يدير بونجور. تعاود تولي 4، 4 صغير على 20 يدير بونجور، حتى نوصل 19، 19 صغير على 20 يدير بونجور. اي هنا تولي اي 20، كانت 19 بلس 1 تولي 20. كي يجي هنايا يشوف واي 20 صغير على 20، هنا كونديسيون ماشي محققة، من 20 ماشي صغير على 20. اش يدير هنا؟ يخرج من لابوكل ويافيشي لنا. كوبيلو ونشوف. هاي افيشالنا بونجور 20 فوا. هنا كنا حسبوها غادي نلقاو افيشالنا بونجور 20 خطرة. هنايا كون نغلط زعما وننسى هادي، ننسى منديرش اي غسوا اي بلس 1. هيا اي راها زيرو، غادي يجي يشوف هنايا اي زيرو صغير على 20 يدير بونجور، يعاود يولي اي زيرو صغير على 20 يدير بونجور، زيرو صغير على 20 بونجور، زيرو صغير على 20. هنايا نطيحو في الكا تاع بوكل انفيني، بروغرام كاع ما يحبش. دوك شوفوها هنايا راه غير يكتب لنا في البونجور، ما غاديش كاع يحبس. راه كاتبها من خاطر ما يحبش بوكل انفيني. تما هنايا حرزو تنسو الكونتير اللي نزيدو به اي غسوا اي بلس 1. هنا قادو نديرو اي بلس بلس غير كيف كيف. كومبيلي افيشالنا بونجور 20 فوا. هادي لو كا تاع وايل. دروك نشوفو دو وايل، نديرو دو ونديرو هنايا وايل. هادي سينتاكس تاع دو وايل اي انفيريور ا 20. تنكتب كيما راك نديرو دو، نحلو لي زاكولاد، نديرو هنايا دخل في لي زاكولاد شرانا باغيين الحاجه اللي رانا باغيينها تتعاود. نديرو هاد الكونتور اللي نتمشو بيه، وهنايا الكونديسيون تاعنا. عندنا دو يدير لنا برينت اف بونجور اي بلس بلس واي اي صغير على 20. تسمى هنايا اش غادي يصرى؟ هنا غادي افيشينا بونجور، من بعد عاد كيشوف كونديسيون راها محققة.
يعاود يدير دو اي افيشي بونجور، من بعد عاد كيشوف لا كونديسيون راه محققه. هنا تاني غادي افيشينا بونجور 20 فوا. لا ديفيرونس بين الوايل و الدو وايل سي كو هنايا كي نديرو الاي، لو كان نديرو اي 20 هنايا في الوايل كون نديرو اي 20 ما افيشينا والو، بصح هنايا غادي افيشينا خطره بونجور، خاطش علاه قلنا له دو افيشي بونجور، ومن بعد عادك شوف لنا الا الكونديسيون راها محققه. تما هنا غادي افيشي بونجور، بعد عادك يجي يشوف وايل اي. هنا الاي غادي تولي 21 خاطر راها 20 اي بلس 21 21 صغير على 20 لا مي افيشي والو. هنا غادي تافيشي لنا خطره بونجور. نعاود نولو للوايل بالخف. اذا نشوفو الكا تاع الوايل مي افيشينا والو. اي راها 20 درنا واي اي صغير على 20 بلينت اف بونجور. هنايا نشوف واش افيشينا، هنا ما غادي افيشينا والو خاطش كونديسيون ما راهاش محققه. تبقى لنا دروك لا بوكل فور. الفور يجي فيها الداخل كلشي، تجي فيها الانيسياليزاسيون والكونديسيون والانكريمونطاسيون. فور نبدو بالانيسياليزاسيون اي ايكال ا 0 بوين فيرغول، اي انفيريور ا 20 بوين فيرغول، اي بلس بلس. هذه الانيسياليزاسيون تاع الاي، هذه لا كونديسيون اللي رانا نمشيو بها، وهذه لانكريمونطاسيون اللي نزيدو بها. عندنا برينت اف بونجور كومبيلي اكزيكوتي افيشالنا بونجور 20 فوا. كون نبغو افيشوها 10 فوا هنا نقصو نديرو 10 افيشالنا بونجور 10 فوا. هذا هو لو برينسيپ تاع لي بوكل. والبوكل بيرميت دو ايفيتي باش نيفيتو لا ريبيتيسيون نديرو لي بوكل في بلاصه ما نقعد نكتب برينت اف 20 فوا ندير اون بوكل. في الفيديو الجاي ان شاء الله نحلو دي زيكزارسيس. ميرسي دو فوتر اتونسيون.